السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم إدريس الساخي، أستاذ مادة المعلوميات. في الفيديو السابق شفنا la notion de l'algorithme، شفنا التعريف ديال l'algorithme، شفنا الأمثلة ديال الاستعمالات ديالو في الحياة اليومية. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفو المفهوم ديال les données، وبالضبط غادي نشوفو شنو نقصد بال variable، شنو هو المتغير، وشنو هما الخصائص ديال هذا ال variable هذا. هذه هي الخلاصة اللي خرجنا بها في الحصة السابقة. قلنا باللي un algorithme, c'est une suite d'instructions, étapes exécutées dans l'ordre, agissant sur les données afin de résoudre un problème. L'algorithme هو واحد مجموعة من les instructions، مجموعة من المراحل كنديرهم بواحد الترتيب معين على les données باش كنحصلوا على واحد الحل ديال واحد المشكل. داكشي اللي كنلخصوه في هاد ال schéma هادي، كيكون عندي واحد ال problème كنصاوبوا له واحد l'algorithme باستعمال ديال مجموعة من المعطيات اللي هما les données و les instructions، وكنخرجوا بواحد ال solution. قبل ما نشوفوا المفهوم ديال ال variable، غادي نشوفوا هاد l'activité. في هاد l'activité عندي مجموعة من الاشياء بحال le ballon كرة، الجيتار هو ال guitare، la raquette المضرب، journal الجريدة، ordinateur الحاسوب، ال couteau السكين، livre الكتاب، ال poêle المقلة، و casque audio. وعندنا المجموعة الثانية من التصنيفات بحال sport، lecture، musique، ال cuisine et la technologie. السؤال المطروح هنايا: associer chaque objet à sa boîte correspondante، اي خصنا نربطو كل objet بالصندوق ديالو. الحل المقترح هو: عندي le ballon كنديرها في sport، عندي الجيتار كنديرها في la musique، عندي la raquette كنديرها في sport، le journal كيتقرا كنديرو في la lecture، l'ordinateur غادي يكون في la technologie، le couteau غادي يكون في la cuisine، le livre غادي يكون في la lecture، ال poêle غادي تكون في la cuisine، و ال casque غادي يكون في la musique. دابا كنسولو راسنا شنو هي العلاقة ديال هادشي بال variable. نحاولو نستخرجو المفهوم ديال ال variable من هاد النشاط. ال variable في l'algorithme بحالو بحال هاد الصناديق هادو اللي كتشوفوهم هنايا: sport، lecture، musique، cuisine، technologie. غير هو بلاص ما راحنا نخزنو الاشياء، كنخزنو شي حاجة سميتها une donnée. هل هذا هو المحتوى ديال الصندوق اللي تسمى ال contenu. حنا بالنسبة لينا في ال variable كيكون عندنا une valeur بلاصة des objets. هذا هكا المفهوم ديال ال variable بالنسبة لينا في l'algorithme. دابا نشوفو التعريف ديال ال variable. En algorithmique, une variable, c'est un espace de stockage qui contient une valeur. Cette valeur peut changer au cours de l'exécution du programme. في الخوارزميات، المتغير عبارة على واحد المساحة ديال stockage، يعني واحد المساحة للتخزين. شنو كتكون فيها؟ كتكون فيها واحد القيمة، ديك القيمة كتقدر تبدل في ال programme، يعني le tour du programme كنبقى نبدلوها، مرة كتكون واحد، مرة جوج، ثلاثة، على حسب التمرين. دابا نشوفو les caractéristiques d'une variable، الخصائص ديال واحد ال variable en algorithmique. بالطبيعة الحال، une variable a plusieurs caractéristiques importantes. المتغير عنده بزاف ديال الخصائص رئيسية. كل متغير عنده واحد الاسم وحيد اللي كيميزو على باقي المتغيرات. بحالاش؟ بحال âge، nom، score. âge واحد ال variable درناه باش نستوكو فيه الاعمار ديال الاشخاص. le nom واحد ال variable سمينا le nom، كنستوكيو فيه الاسماء ديال واحد الاشخاص. ال score هي واحد النتيجه، كنستوكيو فيه بزاف ديال النتائج. كل متغير خص يكون عنده واحد النوع ديال البيانات اللي يقدر يخزنها. يقدر يكون entier، هما الاعداد اللي كيكونوا بحال 10، 250 ناقص 5، يعني جميع الاعداد اللي كينتمي لمجموعة Z. يقدر يكون réel بحال 3.14، 0.5، ناقص 2.75، تقريبا جميع الأعداد الذين ينتمون للمجموعة R. ويقدر يكون chaîne de caractères بحال أحمد Maroc. يقدر يكون أيضا caractère بحال البلاصة اللي فيها غير حرف واحد بحال A أو دولار. ويقدر يكون booléen، متغير منطقي كيكون كيقبل جوج ديال الحالات، يا vrai يا faux. بالنسبة la valeur، هي القيمة المخزونة في داك المتغير واللي كتقدر تبدل ملي ال programme كيكون خدام. مثال على ذلك، بحال عندنا score هو عبارة على واحد المتغير اللي كيخزن النتيجة، القيمة اللي عنده في هاد اللحظة هادي هي 100. كخلاصة ديال هاد الفيديو هذا: une variable est une zone mémoire dans laquelle on peut mémoriser de façon temporaire une valeur pour exploitation ultérieure. المتغير هو عبارة على واحد المساحة في الذاكرة كنخزنو فيها واحد القيمة بواحد الطريقة اللي مؤقتة باش نستعملوها. من بعد المحتوى ديال هذاك ال variable كيقدر يتبدل وحنا خدامين في l'algorithme. Caractéristiques d'une variable: chaque variable est caractérisée par le nom, un type et une valeur. كل variable عنده خصائص اللي هو السمية ديالو اللي كتميزو على اي حاجه, le type يعني النوع ديال البيانات اللي كندسوهم فيه, la valeur هي القيمة اللي كتكون الداخل فيه. Le nom خصو يكون unique. La valeur هي القيمة اللي كتكون فيه في واحد le moment donné. Le type هو النوع ديال البيانات اللي كنقدو ندسوهم فيه. بحالاش؟ بحال les entiers هما الاعداد اللي ينتميو للمجموعة Z, ال réels الاعداد اللي ينتميو للمجموعة R كاملين, chaîne de caractères بحال الاسماء بحال احمد ماروك, caractère بحال كل حرف بوحدو او symbole, booléen بحال vrai et faux. عندنا entier, réel نقدروا نسميوهم les variables numériques, chaîne de caractères و caractère نسميو une variable alphanumérique. كيبقى لنا اخر type اللي هو booléen. باش نثبتوا المعلومات اللي شفناهم في هذا la vidéo, غادي نعطيكم بعض الاسئله. السؤال الاول هو: qu'est-ce qu'une variable en algorithme؟ شنو هو المتغير في l'algorithme؟ Citez trois données que peut stocker variable. اعطيني ثلاثة ديال الانواع ديال les données اللي نقدروا نستوكيوهم في les variables. Décrivez les caractéristiques d'une variable: nom, type, valeur. وصف ليا او لا اعطيني définition ديال le nom, type, valeur. تقدر تجاوب في ال commentaire او لا تقدر تنصحوهم في القسم. Bon courage.